رمضان بيجي علينا كده بيملى الدنيا علينا بمشاعر قوية، تلاقي الناس كلها متحابة في بعض، الجيران والقرايب يعزموا بعض واللمة مجمعاهم كده، لا واللي بينزلوا صلاة التراويح وتلاقيهم صفوف كده مترابطة، كأن الشهر بيجمعنا ويقربنا من بعض في ظل وقت الناس فيه منفصلين جامد عن بعض. أول حاجة بتحسسنا بحلول رمضان الفانوس طبعا، الفانوس جزء لا يتجزأ من رمضان. عارف لو رمضان جه وما كانش فيه فوانيس ما حسش إن فيه رمضان أصلا. يعني أول ما يهل علينا رمضان تلاقي الشوارع كلها فوانيس. طول عمرنا متربيين على فانوس، كنا بننزل نلعب في الشارع بالليل بالفوانيس ونجري ورا بعض نغني حلو يا حلو. الفوانيس هي اللي حببتنا في رمضان. بدأت الفوانيس في مصر من أيام الفاطميين لما كانوا لسه في مصر، ولسه الفوانيس مكملة لحد النهاردة، وكمان بدأت تنتشر في الدول العربية والإسلامية. بيتأسس فانوس رمضان واتعمل ساعة ما جه معز الدين الله الفاطمي، كان جه أول يوم رمضان مصر. ما كانش فيه كهرباء ولا كانش فيه فانوس ولا كانش فيه حاجة، فالناس من فرحتهم بمعز الدين الله الفاطمي لما دخل مصر فراحوا خارجين عليه بعلبة فيها شمعة. من تاريخ معز الدين الله الفاطمي لحد الوقت اللي انت فيه ده 3000 شكل فانوس. لو الصيام روح رمضان، الفانوس يبقى قلبه اللي بينور لنا شهر النور. يعني شوف الفوانيس بقالها قد ايه ولسه برضه تلاقي الشوارع مليانه فوانيس كل رمضان. في مصر ما ينفعش رمضان من غير فانوس، والاقوى من كده كمان ان الفوانيس دي لسه بتتصنع بالايد وصناعتها بتتوارثها الاجيال ابا عن جد. بالنسبة لي أنا عندي 60 سنة شغال في الفوانيس، مصدر لجميع الدول العربية فانوس رمضان. طبعا الاستيراد كان هيدمر الصناعه دي تماما، وفي ورش كتير قفلت من تحت راس الفوانيس الصيني البلاستيك عشان كانت فوانيس رخيصه وبترقص وتغني، فكان الناس بيجيبوها اكتر من الفانوس التقليدي. الشغلة دي كان في حوالي 50 ورشة قفلوا عشان الصيني، ان هم بيشتغلوا في الفانوس الصغير بس بتاع الاطفال. السنة اللي فاتت الحكومة شددت على الاستيراد لأسباب كتير، منها إن الدولار كان سعره بيعلى فحددت بيع الدولار جامد، فبقى الاستيراد للحاجات الموسمية زي الفوانيس صعب. ده أدى لانتعاش سوق الفوانيس التقليدية. هو بالنسبة للاستيراد كان قرار حلو قوي من رئيس الوزراء ومن وزير الصناعة ان منع اي فانوس رمضان يخش مصر من الصين، فمن بعد القرار ده كله اشتغل، بقى عليه اقبال جامد قوي. الفانوس عليه اقبال فوق ما تتصور. مؤخرا ظهر نوع جديد من الفوانيس اليدوية، بيبقى سلك ملفوف عليه قماشة الخيامية، على عكس الفانوس التقليدي المصنوع من الصاج أو الصفيح أو الإزاز. الناس بتفهم، يعني انا لما اجيب فانوس ب 10 15 جنيه سلك ومحطوط عليه حتتين قماش، مش هو فانوس رمضان. أنهي فانوس أحسن؟ هتفرق؟ يعني أكيد التقليدي هو الأصل طبعاً وليه مكانته، بس الجديد برضه ليه مكان. المهم إن تراث الفوانيس يفضل عايش، عشان لو فقدناه هنفقد جزء مهم جدا من ثقافتنا، فلازم نحافظ عليه لأنه من التقاليد اللي عايشة بقالها أكتر من 1000 سنة، وبقت من العلامات المميزة لرمضان.